السلام عليكم أعزائي أصدقائي الطلبة والطالبات الأفاضل والفضليات. هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نتحدث فيه على واحد ليكزيرسيس تري امبورطون كاين في لا سيري ديال لا توبولوجي لي زيسباس ميتريك. سي ليكزيرسيس 11. هذا ليكزيرسيس 11 سي تري امبورطون، غنستعملو فيه لي سويت دو كوشي وغنستعملو فيه داكشي كله اللي هضرت عليه في الفيديو السابق. الفيديوهات السابقه كاملين بالنسبه لي سويت دو كوشي ولي زيسباس ميتريك كومبلي وديك لي بروبريتي نحاولو نستعملوهم في هذا ليكزيرسيس هذا. سي ليكزيرسيس 11. ليكزيرسيس 11 شنو تيقول لك ان او دي ان اسباس ميتريك عادي ما كومبلي ما والو، وعندنا واحد سويت اكس ان سي ان سويت ديليمون ديال ديك ليسباس qui vérifie la propriété suivante. شنو هي la propriété اللي كتفيريفي لنا هاد السويت؟ عندنا xn سي ان سويت ديليمون دو او، سي ان سويت ديليمون دو او دي espace métrique n'est pas nécessairement complet. هادي سي ان سويت qui vérifie la propriété suivante. La propriété qui vérifie c'est ça. La sommation n est égale k est égale à n jusqu'à n est égal à 0 jusqu'à plus l'infini de la distance de xn plus 1 xn à xn plus 1. هاد لا سيري البروبريتي اللي كتفيريفي لنا هاد لا سويت هادي هي هادي، يعني هاد لا سيري هادي اي convergente. La question qui se pose ici, est-ce que la suite xn c'est une suite de Cauchy, montrant que la suite xn c'est une suite de Cauchy et de Cauchy. Voilà, montrant que la suite xn est de Cauchy. C'est ça. De la première question, on montre que xn c'est une suite de Cauchy. Pour cela, كما قلت لكم في الفيديو السابق كاين بزاف ديال لي ديفينيسيون اولا لي بروبريتي باش نمونطري واحد السويت سي ان سويت دو كوشي، ولكن اللي معروفه واللي مزيانه كنخدموا بها هي لا ليميت. calculons la limite quand n tend vers plus l'infini et p tend vers plus l'infini. De quoi? Il y a une distance de xn à xn plus p. Si on calcule la limite هذه إلا كانت تمشي للزيرو، donc la suite راها c'est une suite de Cauchy. Voilà, c'est ça la question. هذه هي اللي خصنا نحسبو. دابا خصنا نحسبو هاد لا ليميت. كيفاش نديرو نحسبو هاد لا ليميت؟ باش نحسبوها ضروري خصنا نلعبو بهاد لا ديستونس هادي. عندنا واحد لا بروبريتي اللي معروفه كتفيريفيها لا ديستونس هي l'inégalité triangulaire, c'est-à-dire la distance de x à y est inférieure ou égale à la distance de x à z plus la distance de z à y. غنستعملها هنايا ولكن خصنا نعرف باش نستعملها، حيت دابا عندي هنا لا ديستونس دو xn à xn plus p. دونك ديك التدخيله اللي تندخل بحال دابا خويت ديك الديفينيسيون اللي قلت لكم دخلت زد، دونك هنا خصني نعرف شنو ندخل. داكشي اللي خصني ندخل يكون متناسب بروبورسيونيل لي دوني اللي عندي لي زيبوتيز ديالي. دونك شكون هو الحاجه اللي خصني ندخل هنايا؟ ينزرع بحال شار هو هذا باينه ندخل هذا باش تعطيني بحال هذه باش نحط راسي في ديك ليبوتيز اللي عندي. فوالا دونك ندخل داك ديستونس اون distance de xn à xn plus p est inférieur ou égal à la distance de xn à xn plus 1 plus la distance de xn plus 1 à xn plus p. سا هاد لا ليميت باش نحسبها هكا ديريكت راه ما عندي كي ندير لها. دونك ضروري خصني نحاول نحط راسي في زيبوتيز اللي عندي. دابا هنا نعتبر راسي بحال اللي انا هي دايخ ما عارف والو. دونك شنو ندير؟
عادي اول خطوه نديرها اران هاد السؤال اللي عندي اران نلعب بيه ونحاول نخرج نبين في وسطو ليبوتيز اللي عندي. ندير راسي كاع انا ما عارف والو، غير نتبعها حتى نشوفها فين تخرجني. هذا باش طريقتها تكون غادي فيها ما عرفتش فين تخرج، ولكن تبقى تابعها وكتشوف حتى تصيب الطريق الكبيره وتمشي معاه وديك الساعه تعرف الاتجاه فين غادي. فوالا. دونك اول حاجه درناها هي دخلنا هنايا اكس ان بلس 1، دخلناها هنا اكس ان بلس 1 اكس ان بلس 1. دونك هذه راه مزيانه، هي عطات لي دونك عطات لي واحد لو تيرم هنايا اكس ان بلس 1 اكس ان بلس 1. الا جيت هنا وعاوتاني ندخل اكس ان بلس 2 غتكون مزيانه، غنبقى طالع يعني. دونك هنا غادي طالع من ان وانا طالع فين؟ طالع بلس انفيني اولا طالع جوسكا ان بلس بي، حيت هذه هي راه بي ان بلس بي راه كبر من ان. دونك غنبقى طالع حتى نوصل ل ان بلس بي. فوالا. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نعاود ندير هنا انفيريور ويغار هذه ما غادي ندخل فيها والو، وغادي نجي ندخل في هذه غتكون ديستونس دو اكس ان بلس 1 plus distance de xn plus 1 à xn plus 2. دابا يعني انسي دو سويت نفس الشيء اللي خدمتو على هادي نخدمو عاوتاني على ديستونس دو اكس ان بلس 2 ا اكس ان بلس بي، ونبقى طالع. دونك كندير نقاطي طن حتى الديستونس دو اكس ان اللي قبل من اكس ان بلس بي هو اكس ان بلس بي موان 1. ديستونس دو اكس ان بلس بي moins 1 à xn plus p. Voilà. Donc هنا صوبت هاد الماجوراسيون. دابا حيت الساعه راه هادشي بدات مزيان، الساعه هادشي بدات مزيان. دونك هادي باش ما يبقاش طويل على الكتابه نحاول نكتبها على شكل سوماسيون. دونك ديستونس دي xn à xn plus p inférieur ou égal à la sommation. منين غادي لا الصوم؟ لا السوماسيون تبدا من ان وفين تسالي؟ هنا فين تبدا لا الصوم. دابا هنا في لانديكساسيون ديال لا الصوم في ليزانديس كنحاول نخدم بهذا الاولاني هذا حيت هو الصغير، وكنسالي في الاولاني. الا بديت من الاولاني نسالي من الاولاني. دونك هذا هو لانديس الاولاني وهذا هو لانديس الاخراني اللي هو ان بلس بي موان 1. دونك لا سوماسيون منين تقلع غتقلع من k égale à n jusqu'à n plus p moins 1. De quoi? De distance de xk à xk plus 1. C'est ça. Voilà. Donc هنايا حطيت راسي في السياق اللي هما حطوني فيه. عطاولي في الاول هاد لا سوماسيون هادي كونفيرجون، هاد لا سيري كونفيرجونت. سي كوا سا؟ هادي هي شنو هي؟ هادي هي لو ريست. هذا هو لو ريست ديال هاد لا سيري، هو لو ريست ديالها. حيت لو ريست منين تيقلع من ان بلس 1 جوسكا لانفيني. سي سا لو ريست. سي نكتبها هنا، سي لو ريست، le reste de la série étoile. نسميها هي هذه، نسميها étoile. وهي صراحه هذه الكتابه اللي كتبت هذا سي لو ريست دو لا سيري étoile. الاستاذ الا بغى يحكر معاك هنا يقول لك راه فوق، حيت لو ريست منين تيمشي من ان جوسكا بلس لانفيني. هنايا انا عندي منين غادي هي من ان جوسكا ان بلس بي موان 1. دونك سا سي با لو ريست، مازال ما كملناش لو ريست. دونك هاد الجمله هادي اللي كتبت هنا الا بغى يحكر الاستاذ راه يقدر يقول لك راه غلطه. المهم هو راه غادي يفهم داكشي اللي بغا تقصد، ولكن فوقاش يكون عندي لو ريست حتى نكون غادي من ان حتى لبلس لانفيني. هذا بالعاني تندير بحال هاد البلانات هادو باش الانسان يرد البال. هذا راه ماشي هو لو ريست. فوقاش تيولي ريست؟ حتى يكون هنا عندي بلس لانفيني، تكون عندي هنا بلاصه ان بلس بي موان 1 تكون عندي بلس انفيني. وباش تكون عندي بلس انفيني خصني ندخل لا ليميت، وهذه تبقى هي ما تغيرش. دونك خصني ندخل لا ليميت على بي، حيت هذه ما فيهاش بي. نشوف الا دخلت هنا لا ليميت على بي ودخلت هنا لا ليميت على بي، اكس
xn à xn plus p. Donc, تقطب la limite. تقطب la limite. تقطب la limite هذيك. ماشي مشكل. Voilà, voilà, pas de problème ici, pas de problème. با دو بروبليم. دونك المهم الفكره اللي بغيت نقول هنا بان هذا راه ماشي هو لو ريست، راه خصك تزيد عليه حتى لانفيني، خصك حتى توصل لانفيني عاد تقول له بانه سي لو ريست. فوالا دونك باش نوصل لانفيني شنو قلنا؟ حنايا لوبجيكتيف ديالنا قلنا قبيل تنحسبوا لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني اي بي طون فيغ بلس لانفيني. سي سا سي سا. دونك دابا هنا حنا شنو غادي ندير؟ نمشي خطوه خطوه، ندخل لا ليميت هنا، ندخل لا ليميت هنا كون بي طون فيغ بلس لانفيني، حيت اصلا انا باغي نحسبها بلا ليميت هادي. الا دخلت لا ليميت هنا حتى هنا خصني ندخل لا ليميت، حتى هنا خصني ندخل لا ليميت، لا ليميت وندير هنا بي طون فيغ بلس لانفيني، وندير هنا ديك انفيريور ايكال اللي كانت عندي ردها. سي صا. شنو تعطيني ديك الساعات؟ تعطيني تبقى المهم تولي ايكال هنا، هادي ايكال لا سوماسيون من كا ايت ايكال ا ان. الا كان بي تيمشي لانفيني هادشي كله تيمشي لانفيني، دخلت بي هو اللي صيفط لانفيني جوسكا بلس لانفيني ديال ديستونس دو اكس كا ا اكس كا بلس 1. سي سا. دونك دابا هذا سي بيان لو ريست دو سيت سيري. دابا راه ريست. دابا واحد لا سيري اي كونفيرجونت سي لو ريست ديالها فا توندر فيغ زيرو. يعني دابا عاد ندخل ان نصيفطها لانفيني حيت لا سيري كوم سي ضروري نكتبها كوم لا série sommation k égale à 0 jusqu'à plus l'infini de distance de xk à xk plus 1 converge. Converge. Alors la limite دابا هنا ندخل لا ليميت على ان عاوتاني حيت ان هو اللي كاين هنا في لو ريست. لا ليميت كون بي هي الاولى صيفطها لانفيني، خدمتها ونصيفط دابا ان لانفيني باش نمشي لو ريست فيغ زيرو ديال ديستونس دو اكس ان ا اكس ان بلس بي. دابا الا صيفط ان لانفيني هنا حتى هنا خصني نصيفطو لانفيني، دونك ملي يمشي لانفيني هنايا في هاد البلاصه هادي يمشي لانفيني دونك تمشي للزيرو. هادي هي مالها est inférieur ou égal à la limite quand n tend vers plus l'infini de Rn vient le reste de Rn. C'est ça le Rn. C'est ça. C'est ça le Rn. بالضبط هو non. C'est ça. هذا هو le Rn. هذا le reste. Le reste d'ordre n. Le reste d'ordre n. وهذا بالضبط. Égal à 0. Égal à 0. Et par suite, on obtient la limite égale à 0 et enfin la suite, il est de Cauchy. باش ما نطلقوش هنايا هاد الالور جاي من هنا دونك شنو غادي ندير دابا هنا فوالا سي سا. هادي هي الكماله. هذا هو ريزولمون اللي خصو يكون.
دابا غادي نمسح هاد الشيء هادي باش نكتب اي اونفان لا سويت اي دو كوشي. Par suite et par suite et par suite et par suite la limite quand n tend vers plus l'infini, p tend vers plus l'infini, la distance de xn à xn plus p égale à 0. Et enfin, xn est du Cauchy. هو السؤال سهل. دابا هنايا هذا الريزونمون اللي درنا صحيح. هذا ريزونمون صحيح. دابا هنايا يمكننا نديرو واحد الريزونمون اخر وغادي نغلطو فيه ونديرو واحد الغلط ويقد الانسان يبان له بحال اللي ماشي غلط، تبان له بحال صحيحه وهي راه فوق. غنديرو هاد لو ريزونمون، نديرو هنا فو ريزونمون، faux raisonnement. C'est ça. Voilà. دابا هنايا تيجي شي واحد تيقول لك ايوا هذيك لا سيري كونفيرج، تيجي تكتب لك لا سيري la sommation de k égale à 0 jusqu'à plus infini de distance de xk à xk plus 1 converge, donc la limite quand k tend vers plus infini de distance de xk à xk plus 1 est égal à 0. تيدير لك بحال هكا صحيحه. ومن بعد شنو تيدير؟ غادي يمسح هاد الصبوره هادي اللي بغا نقلب في الفيديو. ساسا هنا 0 الكوشي. تيجي هنا مهما تيقول لك ايكالا 0 يطبق الديفينيسيون ديال لا ليميت. هو شنو بغا يمونطري بان لا سويت دو كوشي، سيتادير بغا يمونطري بان تيقول لك بان لا ليميت كون ان تون فيغ بلوس انفيني بي تون فيغ بلوس انفيني ديال ديستونس دو اكس ان بلوس بي اكس ان ايكالا 0. هو شنو تيمشي تيدير في الاول قبل ما تيفكر في لا ليميت؟ تيمشي تيحسب الديستونس دو اكس ان ا اكس ان بلس بي، تيمشي تيحسبها كما حسبناها حنا قبيلات. تيقول لك هذه هي، تيقول لك هذه هي خصني انا مثلا هذه نبينها طون فيغ زيرو. تيقول لك باش نبينها طون فيغ زيرو نستعمل هذا المعطى هذا ديال ليميت كون كا طون فيغ بلس انفيني او لا ان طون فيغ بلس انفيني ديال ديستونس دو اكس ان ا اكس ان بلس 1 ايكال زيرو. باش نكونوا بحال لي نوطاسيون اللي عندنا في البدايه نديرو هنا ان نديرو هنا ان. تيبغى يستعمل هذه هي باش يبين بان هذه هي طون فيغ زيرو. شنو تيدير؟ شنو تيدير هنا؟ تيقول لك اودي مهما تيقول لك هذه شنو عندنا؟ هذه عندي بحال قبيله درت لها. يقول لك انتيروغال لا سوماسيون من كا ايكال ان جوسكا ان بلس بي موان زان بحال داكشي اللي درت قبيلات. هو تيحسبها حتى هو تيدير لها ديستونس دو اكس كا اكس كا بلس 1. تيدير هاد الخدمه هادي وتيخدم على هاد الدخلانيه
تيجي تيقول لك اودي مهما هادي طون فيغ زيرو كون ان طون فيغ بلس لانفيني، طون فيغ زيرو كون ان طون فيغ بلس لانفيني. Pour tout epsilon positif, il existe un rang à partir duquel la distance inférieure à epsilon. كي يديرها هو باش تيبغي يلعب تيجي تيقول لك اودي هاد البي هذا باش نبينو انا في وسط ليكواسيون، يقول لك سوا واحد البي، يقول لك سوا واحد البي سيبيريور ا زيرو كياخدو. اون ا يقول لك كالك سوا epsilon بوزيتيف il existe واحد n خاص عليه يكون dépend de epsilon et de p appartient à n à partir duquel la distance de xn à xn plus 1 est inférieure à epsilon. هذا صحيح، هادشي هذا هنا راه صحيح. هاد البي هذا علاش دارو تمايا باش يبين هاد يعني غتكون عندنا لا ديستونس الا كانت عندنا ابارتير ديال هاد الان هذا لا ديستونس دو اكس ان اكس ان بلس 1 انفيريور ا ابسيلون، ابارتير ديال هاد الان هذا شنو غتكون عندي؟ غتكون عندي لا ديستونس دو اكس ان اكس ان بلس 1 انفيريور ا ابسيلون، يعني عاوتاني تكون عندي لا ديستونس دو اكس ان بلس 1 اكس ان بلس 2 انفيريور ا ابسيلون، ونبقى طالع حيت كبر من ان، يعني هاد ان بلس 1 راه كبر من هاد الان هذا، دونك تفيريفي هاد لا بروبريتي هادي ونبقى طالع حتى لا ديستونس دو اكس ان بلس بي موان 1 اكس ان بلس بي، حتى هادي غادي يقول انفيريور ا ابسيلون. هو اللعبه اللي غادي يجي يدير هنا، شنو هي اللعبه اللي غادي يجي يدير هنا؟ هادشي بوغ تو ابسيلون بوزيتيف هو شنو غادي يحط هنا ابسيلون سور بي ويدير هنا ابسيلون سور بي، يعني هادو كاملين يدير لهم ابسيلون سور بي محقو يديرها لحقاش كيلك سوا ابسيلون بوزيتيف. فوالا القضيه دابا اللي غادي يجي يدير هنا من بعد غيجي لهادي يعوض فيها، يعني بشحال عندي غتكون هادي صغر لا سوماسيون من k égale à n jusqu'à n plus p moins 1 ديال لي زيبسيلون ديال غتكون هادي انفيريور ا ابسيلون سور بي ديال لي زيبسيلون سور بي ديال لي زيبسيلون سور بي. شحال يكون عندهم ابسيلون سور بي؟ هي n plus p moins 1 moins n plus 1. C'est ça le nombre de termes اللي عندنا هنا. شحال تعطينا؟ تعطينا بي، يعني هذه بشحال تتساوي لنا؟ هذه تتساوي لنا إبسيلون. دابا لحد الساعة الريزونمون كلو مريقل صحيح لوجيك، ما كاينش غرام د المشكل، فين يكون المشكل القدام. وغادي يقول لك مهما هذه انفيريور إبسيلون، هنا فين دابا بنادم تيتبزم موالين، كيقول لك إي باغ سويت، تيجي من هنا وتيدير لك تيقول لك باغ سويت distance de xn à xn plus p est inférieur à epsilon et donc tend vers 0. ولكن tend vers 0 quand n tend vers plus l'infini و p راه ليتي فيكس فوق حتى بيغ تمشي للانفيني، هو راه قايك هنا سوا بي راه فيكس فوق بي فيكس. راه جبنا المثال ديال داك المره في الفيديو السابق ديال ديستونس دو اكس ان اكس ان بلس 1، راه بي هو 1، دونك تلقى كونتراديكسيون. تجيب كونتر اكزومبل ديال اللوغ اللي خدينا ما تعطيكش. دونك فو، علاش فو؟ ديك الحصه اللي دازت جبنا كونتر اكزومبل ديال اللوغ، هاد الحصه هادي نجيبو كونتر اكزومبل اخر باش نجيو نكدو هاد المساله هادي. هنا فين توصل؟ تيقول لك هادي انفيرور ابسيلون فري، ولكن شنو تتعني هادي انفيرور ابسيلون؟ شنو تتعني؟ تتعني لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس انفيني.
ديال ديستونس دو اكس ان اكس ان بلس بي هي اللي ايكال زيرو. راه ما زدتيش بي طونفيغ بلس انفيني، صيفط غير ان اللي صيفط لانفيني، خصك تصيفطهم بجوج، خصك تصيفطهم بجوج. دونك ايكال زيرو تنسى بانه راه حتى بي خصو يمشي لانفيني، دونك راه فو ريزونمون داكشي كلشي منطقي حتى الاخر. ما يمكنلكش تستنتج بان هادو كلشي، ما يمكنلكش تقول بان هادو كلشي. الريزونمون صحيح ولكن الكونكلوزيون ما يمكنلكش تكونكلو. علاش؟ حيت كاين دي زيكزومبل اللي ني با فيغيفي هاد القضيه دي، بحال ليكزومبل اللي جبنا ديال لوغ ان بور بي فيكسي. هو هنا بي سوا بي سيبيريور زيرو، هو تيقول لك هنا راه هو دابا هنايا كاع بلي فور كو ديك ليكزومبل هادي، راه كيقول لك هو راه كيلكونك و فيكس. هو ما هو كيلكونك و فيكس ما صحيحاش، ما صحيحاش، حيت خصو يمشي لانفيني، ماشي بالضروره يكون كيلكونك، خصو فوق كيلكونك يكون تيمشي حتى هو لانفيني. نجيبو كونتر اكزومبل اخر باش المساله تزيد ترسخ مزيان. دونك دابا هنا فين كاين خص حتى هو خصو يمشي لانفيني. الكونتر اكزومبل واحد اخر اللي غادي نجيبو هو هذا. هو هذا. إلا جبنا لا سويت اكس ان est égal à la sommation k égale à 1 jusqu'à n ديال لي زان سور ك، نفسها اللي جبنا ديال ديك النهار. ياك هادي هي لا ديستونس، حنا اوني دون ار، لا ديستونس اللي عندنا هي لا فالور ابسولو. إلا حسبنا نديرو بور بي إيكال بور بي إيكال هو خدا واحد بي أكبر قطعة من الصفر، مثلا ناخدو هو واحد، درنا ديستونس دو إكس إن، يعني لا فالور أبسولي لا ديستونس اللي عندي هي لا فالور أبسولي، لا فالور أبسولي ديال لا سوماسيون من k est égal à 1 jusqu'à n divisé sur k moins la sommation k égale à 1 jusqu'à n plus p, c'est-à-dire jusqu'à n plus 1. Sommation k est égale à 1 jusqu'à n plus 1. شحال تبقى لي؟ تبقى لي 1 sur n plus 1. هذه بالضبط تعطي لي 1 sur n plus 1 tend vers 0 quand n tend vers plus infini. راه p égale à 1. p égale à 1. صيفط غير ان اللي صيفط لانفيني، بي ما مشاش لانفيني راه فيكس. شتي ملي كتفيكسيه راه ما تيمشيش لانفيني، هذا هو المشكل. عطات لي زيرو، وحنايا في الفيديو الاول بينا بان هذه ني با دو كوشي، حقاش هضرنا بينا بانها ني با دو كوشي، كيدرنا بينا ديك اللعيبه اللي درنا، خدينا اس دو زين موان اس دو زين، اس دو زين موان اس ان، اكس دو زين موان اكس ان، وبينا بانها كبر من واحد على جوج، دونك قلنا هضرنا عليها في الفيديو السابق. ها هي كتفيريفي لي القاعده، يعني هي طون فيغ زيرو. إلا لاحظتي دابا حنايا شنو درنا؟ هادي شنو هي؟ هادي راه هي ديستونس دو اكس ان اكس ان بلس بي، راه هي هادي. اوني دون ار، دونك لا ديستونس هي لا فالور ابسولو. هادي هي لا ديستونس دو اكس ان اكس ان بلس بي. لا ديستونس دو اكس ان اكس ان بلس بي طون فيغ زيرو، مي لا سويت ني با دو كوشي، دونك ها هو اون اوتر. هذا راه براسو اللي خدمنا فيه ديك النهار، الكونتر اكزومبل ديال هاد الظاهره هادي، ديال هاد الظاهره هادي. هذا هو البلان هو هذا. دونك دابا هاد القضيه هادي شنو تنستنبطو من هنا؟ بان هاد لا ليميت بوحدها لا تمشي ان لانفيني ما كافياش، واخا تاخد ديك بي كيلكونك ما كافياش، خص حتى بي يمشي لانفيني. وتيقول لك واحد اخر لا الا خديتو كيلكونك راه تيمشي لانفيني. لا واش بليس انفيني تنتمي لان لونسومبل ان دي زونتي ناتورال، بليس انفيني ما تنتميلهاش، راه ما فيهاش بليس انفيني. دابا هنا لا نونسيون دو لا ليميت شي حاجه اللي شويه في شكل بليس انفيني نابارتيان با ا ار، خصك تدخل ار بار عاد تكون فيها بليس انفيني. دونك انت ملي تاخدو كيلكونك راه خديتيه كاين في ان، سوا بي كيلكونك ابارتيان ا ان، دونك ما تيساويش بليس انفيني. دونك راه خصو يمشي بليس انفيني. دونك هذا واخا تاخدو كيلكونك وتخدم بها هو عطاك، انا ما يمكنش تحكم بان هادو كلشي جبنا ليكزومبل. نتمنى الفكره تكون واضحه، يعني المساله راه باينه ماشي شي حاجه اللي كثيره. غادي نوقف دابا الفيديو ان شاء الله، والكماله ديال ليكزارسيس، حيت دابا الفيديوهات ملي تيكونوا طوالين
راك عارفين في التيليشارجمون ديالهم كذا تيكون مشاكل. المهم نوقف الفيديو حتى الفيديو موراه ان شاء الله نديرو نكمل ليكزارسيس. المهم هذه الملاحظات اللي طرحت علينا هنا، والسلام عليكم الى حصه قادمه ان شاء الله. تهلاو في راسكم.